वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। الذي يكبر بنعم الله على عباده فيدخل في الجنة بعد الموت الذي يملك السماوات والأرض أعدت للمتقين. فالرجل الفطين يتبادر بالإتيان إلى الأعمال الصالحة والتحلي بالشيم الفاضلة والتحلي عن الأخلاق الردية. فمن دخل الجنة بعد الموت الذي يرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال عليه الصلاة والسلام: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فيا أيها العباد ارغبوا في الطاعات والحسنات والعادات الحسنات واهتموا بالتخلق بالأخلاق الفاضلة والتحلي بالشيم الفاضلة واغتنموا سبعا قبل سبع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال سبعا هل تنتظرون إلى فقر المس أو غنى المطر أو مرض المفس أو هرم مفلت أو موت مجهز أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة وجهها العرض. الحضور والمستمعون يا للعجب إنكم تذكرون أحباءكم وتنسون خالق الأحباء. تذكرون أولادكم وتنسون خالق الأولاد. فعليكم أن تتخلوا عن العادات السيئة والشيم الفاضلة فإنه جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب والموت يصل بكم من الرغبة في الشهوات إلى الخيرات. وقال عليه الصلاة والسلام: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. إخواني المسلمين، إن هذه الآية الكريمة تدل على أن الفوز الأصلي والفلاح الحقيقي هو الدخول في الجنة والنجاة من النار. فإن كل نفس تستوفي أجورها من الآخرة وإن ارتكبت معصية من المعاصي ولو كانت مثقال حبة من خردل تجزى جزاءها وإن كسبت حسنة من الحسنات ولو كانت مثقال حبة من خردل تجزى جزاءها. كما صرح القرآن: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الحضور والمستمعون يا للعجب إنكم تنظرون أحباءكم إخواني في الإسلام. هذه الأمور جاءت من الله تعالى على لسان النبي الكريم، فلماذا لا ترغبون فيها أسفا على أنكم تزهدون في الإسلام وترغبون في أوامر الشيطان، مع أن ذلك لا يناسب شأنكم. وإن بقيتم مستمرين في شهواتكم تندمون في الحياة القادمة تضحكون وتسخرون. ففكروا وفكروا وفكروا. اكتفي بهذه الكلمات والحمد لله رب العالمين.